خليك انت المصدر الاول لكل تساؤلات ابنك. لما ابنك يسالك سؤال محرج او صعب ما ينفعش تهربي. الاطفال فضوليين بطبعهم وده شيء ايجابي في اغلب الاحيان، لكن لو ما قلتش اجابات صادقه ومقنعه مننا كأهل هيحاولوا يدوروا عليها بنفسهم في اماكن تانية عشان يرضوا فضولهم، وده ممكن يعرضهم لمعلومات غير مناسبه لسنهم. لو ابنك سالك عن حاجه دينيه زي ليه بنصلي او ليه بنصوم، جاوب عليه بصدق ووضوح. قولي له ان الصلاه بتربطنا بربنا وبتخلينا نحس بالسلام، وان الصوم بيعلمنا الصبر وبيخلينا دايما نحس بغير. ده هيساعده يلاقي معنى اعمق للعادات والعبادات الدينيه وهيخليه يرتبط بيها اكتر. اما يسالك عن جسمه وتغيراته، قدمي ليه اجابات بسيطه ومناسبه لعمره وغيرها من الاسئله اللي بتكون على سبيل الفضول. التواصل مع اطفالنا وفتح باب الاسئله ليهم مش بس بيبني الثقه بينا، لكنه كمان بيحافظ على عقلهم من الاتجاه لمصادر غير مناسبه وغير امن. خلي ابنك دايما يحس انه يقدر يسالك اي سؤال وانك موجوده تقدري تسمعيه وتفهمي وتجاوبيه. وافتكري دايما ان مفيش اسهل من ان ابنك يجيب المعلومه بنفسه، ولكن هل المعلومه دي صح ولا غلط؟ خليكي دايما انت المصدر الاول لاجابات ابنك، واعرفي انك كده بتحميه وبتعززي ثقته في نفسه وثقته فيكي. لو عندك تجارب مع اسئله ابنك شاركينا في الكومنتات ايه اصعب سؤال ساله ليكي، وخلينا نحضر ليه اجابات من دلوقتي.